اوس الهبال يا نوال، علاه تفكر فينا خو؟ انا مازال فيا واحد علاه يا خو ديرنا هكا يا خو؟ عشت حواس، انا شفت monde ب coupe du monde، راك فاهم؟ ما نعرفهاش روس بلا كاس العالم. عشنا فيها ايامات كانت مخلطه. ما حوستش على خدمة ولا زعما حوست على كريه ولا، يا خو كنا نرقدوا في auberge. عرفتش معناتها auberge؟ يا ربي يخلصوا واحد 200 الف جزيريه، و chambre فيها 10 عباد، جارتك brésilien ولا فاهم، جارك هولندي. ما كاس العالم يا خو، فهم. ما وش نقول لك، شابه شابه شابه، باينة شابه، mais لازم تاكل وتشرب ولازم تخدم انا ما خدمتش فيها والو، رحت شغل سيت نحرق، ما صدقتليش، كملت حواس ووليت يا خو، فاهم؟ donc خدمة ما على باليش، كريه ما على باليش، ال salaire تما est-ce que يكفي ما على باليش، تقدر تخبي دراهم ما على باليش. ما نكذبش عليك خو، دوك تقول علاش درت لنا هذا الفيديو. معليش، تفكروا يا روسيا و merci pour ال message تاعك. والله غير روسيا ديما في القلب، وخسارة كاين la guerre دوكا، mais autrement كان ما كاش la guerre ولا غير نعاودو نروحو لها normal عادي.